أحلامي ويا مروحتي، غزة يا كنز أحلامي ويا مروحتي، أشكو العروبة أم أشكو العربا؟ يا ابن الوليد ألا سيف توجره، يا ابن الوليد ألا سيف توجره، وكل أسيافنا أصبحت خشبا. هذا أخونا الحبيب محمد عمار الدارس في الصف الخامس من قسم العربي، كان يتحدث أمام حضراتكم حول الموضوع الغزة، وأفادنا موعظة وعلما وعبرة، فزاده الله شوقا ورغبة وعلما، ووفقه للمزيد من هذا وأكثر وأغزر. أحبتي في الله، إن حياة بني آدم عبارة عن مجموعة من الأحداث والوقائع، مع ذلك قليل من الناس يستطيعون الاستفادة من هذه الأحداث في تربية الذات وأخذ العبرة والعظة من الحوادث. ليواصل الكلام عن الموضوع موقف المسلمين من الأحداث الجارية، أنادي